عمي اشكر هذا الزلمة العقيل المعدل ابو حوراء العاوناني وجاني يبني لي من الصبح لي جاي وخليه يسولف وياك هو. والله يا عمي شفت المقطع مالتك للصبح انا ما نايم. والله وديك خال الله يطول عمرك. الصبح واجي جبت العمال وجيت. راح بدور حلقك هاي العمال الزينة شوفه خطيه خبط له بال 15 كيس فزعه، هاي الفزعه العراقية هاي شوفه. والعباس ابو فاضل المشكورين. الليل ما نمنا، الليل ما نمنا وشفنا المقطع. ايوه. وجينا عونه وخدمتك احنا خالي. والله ودك اروح فدوى لحلقك، الله يحفظك ويحفظ اهلك يا خالي. خدمتك. ومشكورين على العالم جابت لنا بلوك وجابت لنا رمل وعصو، نعم الله عليهم مشكورين، وهذا كله ما يضيع عند الله. والف رحمه على والديكم. الدنيا بعدها بخير. والله عم العراق هذا، عم العراق هذا بالفزعات يا يعقوب، هذا العراق بالفزعات. صدق انا ما عندي وهاي شيكوات حطيت البلوعه، ما عندي فلوس احط نشيش. خاف يطيح الفرخ يطبه مرض. ايش اسوي يا اخوي؟ ايش اسوي؟ ما جاب لنا شيشات ما عندهم. عم الله مشكور يعقوب. صور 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 الجماعة خلينا يشوفون البيت.